والله زمنا خنا قرتي نما ربي قبرورا نما إبليس شيطان قبرور هدو وري صلاة دي سجفتي شيطان قبر يعبدون إبليس شيطان قبران وري يروساني قرتي سوشال ميديا في وانا الدادا ما لا يعني رفت أجر شفتي عبادة الشيطان أكمل نمني يرو يساوان انتاني رفتا يروتي نيوام تاني رفت أجر اي نام شكي ملي يروتي نيوان تاني رفت أجر إسا نبي الله إبراهيم جتشو نبي الله إبراهيم مع أبيه أبا إساتي ولين إلما في أبا إسان إلما في أبا دبين الدو غرتي أجايبات يرو أمان تنا دنيا تنا رتي غرتي أرغمو كإلمي غرتي دين برتي علم ربي توكيشتي أماني أبا ربي كفري أبان غبريلي دكا أما دري شيخ حسين دكا أما يعبد من دون الله ربي أسيوانا بدادا غبر يا أبا دي سجان أبا غرتي سوتا أكما إذ قال ويتجئ لأبيه واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديق النبي إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا أسر قال يا أبتي إني قد جاءني من العلم وانجدوا نبي الله إبراهيم عليه نبينا الصلاة والسلام يا أبتي يا أباخي إني أني قد جاءني نتد في من العلم بكمس أبا إساتي وانجن يا أبتي إني قد جاءني من العلم عن طريق الوحي خرا وحي تناني قرتي علمي ندفت يا أبا أني وحي نقودما جبريلي وحي نقودا علمي تنقرتي قرا وحي ربي تندفت يا أبو إيقا ما لم يأتيك وانا تقرتي ستين دفنين ندف وانا تنبينين بخيابا تكاد يتين ان تفدين المخية يتين ان تفدين يا أبا ويا أبو وانا سنجو قد جئين ما لم يأتيك وان ستين دفن قرتي ما لم يأتيك وان ستين دفنين ندف أبيه فاتبيني يا أبتي جيل يا آزار جنين يا أبتي يا أباخيا أجايب دبين أبات جبدو دبين هذا جبدو هذا باي في قرتي طولت يولن ولو كان كافرا ليوته إذن أسلوب قرتي نبي الله إبراهيم اتيام لالتي أكاتا نبي الله إبراهيم أبا إساد دعوا قد إلالي بالله عليك إرابردو أكاتا تي أبا خياسيستو أكادا تي أباخي غرتي خنسلان نغرتي كيني صلاة قوت جارسنا ما صلاة نت أتي كافراو أتي أكناو أو يارسكن صلاة وسيخف نغري سودة تيم أباخي يا أبا نمني صلاة نكنتها صلاة نغرتي يرو روين نخي ساباتم بينو أبي مال تاتجتة سوتا برغتيسه واتيم تسوتا قرانا في حديث الركعات ربي بيتا كان جي قرانا خيستي رسول الله الإسلام بارك كان جي جتة اتيم تاباغي إذن وان جي النبي الله إبراهيم عليه نبينا الصلاة والسلام يا أبتي يا أبا إني قد جاءني نتدو فيه من العلم بكم ساتو ندو في أبي من العلم أي عن طريق الوحي خلا وحي تيم بكم سندو في أبا ما لم يأتيك وان ستين دفنين نتدو في عند خلا قرتي وحي تندو في جبريل وحي نقول فاتبعني نجل ديم يا أبا أهديك سينك جيلش صراطا سويا كسكنو فاتبعني أهديك يعني أرشدك سينك جيلش يلا خلا خمت صراطا سويا يعني إلى طريقا مستقيم خراك أجيلا رانسي خايا بيه تاي بودني شينويتا قافك يا ما شينوي ربان نبي الله إبراهيم إيه شينوي
gaafa gartee hidhanii fidanii abbaa isaa jechu ka fuulli gurraachome kana arke abbaa isaa maal jee kadhate nabiyullah ibrahim rabbiin wala tukhzini yawma yub'athun يا ربي غافا غرتين خافتون انت كيسين يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم جي يوم لا ينفع مال ويا هورين مانا مانقون يوم لا ينفع مال ولا بنون المان اللين إلا من أتى الله بقلب سليم يعني سلمت من الشرك قلبي كل نمدو في ملئ أكسد دوبا نبي الله إبراهيم عباس هار كي غافا قياما يا المخي نركب يا المخي نركب نبي الله إبراهيم يا ربي أباكي يكون وكنا بانكي يكنا جرا تكيني خنا أولي أكمي أبانكي يكنا قرى چومي خنو بانكي يكنا تي يناني يا إبراهيم أني غرتي كافر ربتي غرتي جنة حرام أكام قرم بيتو يا إبراهيم يا إبراهيم قمسا چلالي ويتني قمس لالي أباسا ورابيسا ديبساني ميلا أفرا وليداني جهنم ولك الدربان جهنم ولك الدربان إخواني ربي سبحانه وتعالى نبي الله إبراهيم جال اللي قلت أكان جالت أفضل الأنبياء بعد النبي صلى الله عليه وسلم إرقب ربي يا رسول الله صلوات ربي السلام عليه رجال الأنبياء نبي الله إبراهيم جتشون ربي سبحانه وتعالى أكان جالته ورا الأنبياء لما قفخ ربي جال اللي قلت واتخذني الله خليلا واتخذني الله خليلا كما اتخذ إبراهيم خليلا جي رسول الله السلام ربي سا إغرتي جال اللي نقولت أكا نبي الله إبراهيم جال اللي قلت صدر كان نبي الله إبراهيم جبدو يرخين يا أبو ليين يا أبلي مسلمة إذا قدام كينيا قرتي نعبد الإبليس شيطان قبرون كنا كمي لا تعبد الشيطان قرتي نبي الله إبراهيم عباسات جاء هل نتي أما شيطان قبرو جرى إيه أجي يسا قولو جرى نمني توقو قرتي إسا قبرتو أي لا تطيعه أيجو في عبادتك هذه الأسنام إن جئن أمري شيطانا فرتين سنما قبرو هنرت أمري شيطانا فرتين إيه فإنه هو الداعي إلى ذلك غرا غرتي سنما قبروت غرا دغا قبرو مخ قبروت مخ دادي بوت خغرتين يا مجرو إبليسي يا أبا غرتي في الرائق لا تعبد الشيطان جين يعني لا تطيع الشيطان الشيطان أين جين مال ربي سبحانه وتعالى في سورة ياسين ألم أعهد إليكم يا بني آدم جين ألم أعهد إليكم يا إلمان آدم أو بالله سير رانفونه ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان شيطانا قبرنا جيه